مرحبا بكم في الانتيريور تاع الفرقون. ثم واحد هيا عاد هيا يجيو نمشيو للبحر. نمشيو للبحر. كيفاش حليت ساعه باش من داخل؟ بالطبيعه إلي ستريكتومون انتردي باش طلعوا حتى حد في ان فورغون مسكر، معناها يا 10,000 ريزون باش في مسكر ما تطلعوا حتى حد. في محلول سي انتردي راهو سي با اسيوري. هذا جوست اون بارونتيز باش نحكيوها شويه اسيورونس. عرفت كي نعملوا بلاسمون برودوي ما عندناش حتى سيرور صاحبنا. مي سيريوزمون هنا لازمكم تفهموا حاجه اللي هي شنو هي؟ اللي هي كهرباء كيما هذه باش تكون اسيوري 3 بلاس اللي قدام، واي حاجه تجرى التالي كان ماهيش مارشانديز ان ني با بريز اون شارج، لا قدر الله جرات اي حاجه راهو كارثه معناها. ابار بالطبيعه لي ريسك على خاطر هي ماهيش اميناجي باش لازم تقعد فيها au niveau سيكوريتي. جديد ما كان جد فران او تضرب راسك في الوحده تنجم تصير كارثه. فوالا افكتيمون. اي نرجعوا تو ولا كان تحط كرسي سورتو اللي هو ينجم يتزحلق. فوالا كارثتين بلاستيك. فين كرسي نذكروا معركة. هذوما لي بانو اللي يحكي لكم عليهم عمي سيف للي يتفرج في الليسي نتاع ترانزيت في الفيرسيون فورغون ولا في الفيرسيون 12 بلاس. هذوما سورتو في الفورغون نراوهم. هذوما سي دي بانو اللي هما مش كان غوفيتمون زاد فيهم ابسوربسيون نتاع الصوت. احنا قلنا على الموضوع هذاك. هذه لو بوتون اللي انت اون كا دورجونس نجم تحل من تالي تخرج ديريكتومون اللي هو حليت به انا. ولا ساعات تحل انت من قدام بور ليفري حاجه وي وبعديك تجي باش معناها من داخل بور ليفري حاجه اخرى تنجم تحل من داخل. عاملين الكا هذاك معناها ريالمون. فوالا دونك هنا باش مش نحكي لكم حاجه كيف الواحد. فوالا سي ان سيستيم ديفيرون. احنا شفناه في الترانزيت فورغون. نشوفوا توا هنا سي ان سيستيم ديفيرون للي ما تفرجش في الترانزيت. خلينا نوري من هوني. فوالا نوريهم جوست لحظه. دونك هنا انا حليت ديجا هو كان الباب مسكر كيما هكا. دونك انا حليت الباب كيما هكا. تشد هو قبل ما يخلط هو عندك دو بوزيسيون، يا اما تشد في 180 في 90 كيما هكا، ولا تعمل هكا هو يخرج وانت تشد هذا تشده عندك ثمانية هكا. هذاك علاش لونها اصفر. هذاك علاش لونها اصفر وتصيب تنجم تشد منها وتصيب. فوالا ميم برانسيب من الشارع الاخرى. خرجوا شدوا دوروا. فوالا اوكي باهي. توا انفيتاسيون سوي دو شارجمون بون نورمال مش حاجه كبيره. سوي دو شارجمون نوريك باش تطلع ترى. فوالا هذا سي لو سيستيم اللي هبط الروت سكور وكل. هنا باش نوريكم كيفاش نطلع هكا. فوالا نشوفوا هنا لونكراج عندك دونك هنا 8 بوان بارابور للكبير. دونك للي ما يعرفش احنا جربناه دونك ترانزيت L2H2 فيه 10 بوان دونكراج كاريمون. هو يهز 2 باليت افيك اون هوتور اكبر من هذه. سي بوكو بلو جينيرو فوليوم. هنا نشوفوا اليوم عملوا حاجات بور ايزولي اكوستيكمون الموضوع. عملوا مجهود صغير خاطر للي يتسائل علاش ديما يبداو منقوبين برشا نقب كيما هكايا. راهو النقب هذوما تنجموا تبدلوا بهم لي كروشي دو تلاج باغ اكزومبل، تحل البولونه وتركب في بلايص فري. في هذوما في اللي فيهم اكروات. فوالا في اللي فيهم اكرو. فوالا اما هذوكم اللي فوق بالضبط نجم تركب فيهم لي بانو اللي حكينا عليهم اللي كيما اللي في الباب. فوالا ولا هذوما زاد نجم تركب فيهم دي بانو زاد اللي يحب يوسع باله نجم تفاسون حاجات تركبها. خاطر هما اوبسيون يعملوهم ساعات ما يحبوش. علاش يسون لا خاطر لا ما تنساش جاحد خدت فيهم هذوما. لا هي مش حكايه شح الحكايه. مي هنا ما ننساوش هنا سي ان يوتيليتير موا يكوت ميو سي. دونك تجرى الحكايه داخل في كل ما يكون ارخص. فوالا خاطر انت عندك دي فري ديكسبلوطاسيون وعندك ان رومبورسمون تاعو اللي هو احنا في تونس نسميوه كمبياله كيما تاع الاخر. خاطر برشا عباد يشريوه على الليزينغ في تونس. مي هنا اللي لازم تفهموه هو كل ما يكون ارخص كل ما ينقصوا حاجات كل ما هو يكون ارخص كل ما هو خير كل ما في الفري ديكسبلوطاسيون تاعو الى بلو فاسيل. بالنسبه لنا احنا التوانسه فيو كو الحاجه اللي تشريها ب 100 تتكلف لنا ب 300 في لورو. دونك يوليو يحاولوا باش ينقصوا السوم ماكسيموم. افكتيمون مع العلم انه الحاجه الباهيه هنا صحيت عجبتني في نفس اللي كنت نقولوا. فوالا هنا عندك شيرتين. دونك هنا المغطيه دو بارتي مغطيين. هما فرد وقت اذا بروفيتي منهم باش يعديو لي كابل اللي هما يضويوا يشعلوا الضوء هذا. خاطر هنا تو هذا طوله من الكرابي كما نقولوا احنا. دونك هذا الكل ما بيتعداش فيه خيوط يتعدى كان من هون من غادي. ورينا لا تراب عاد لا تراب انتيليجون. لا فاموز تراب. باهي هنا
احنا شفناها في الكبير لو سيستيم اللي هو يعطي اللي تنجم تورانج كيك شوز تحت السياج باساجي. هنا فرد وقت باش نحكيو هنا او نيفو فينيسيون وكل هنا سي ان ترافاي بالحق اللي هو باش نقول الواحد اللي هي على الموند فوالا فهمت. اونيتمون خاطر سي ان سيريو تحسوا سي سيريو حتى هنا او نيفو كومبوزون وكل تحس سي سيريو. هذوما الكوسيت اللي هما يخدموا باش يسكروا لا فرمتور اللي هي في الباب اللي هو كوليسون فوالا. من بعد عندك هنا حاجه اللي هي باش نوريوها لكم. دونك هنا تحلها سي ان تروك كي ايمونتي ثم ان ايمون لوطا ها هنا في شد دائما صبعه زاد الفوق فوالا. وهذايا بيدو سي ان ايمون باش انت كي تحل هذايا تنجم تعمل تاك فوالا. وهكاك تنجم تحط بلاسي حاجه طويله، تنجم تبلاسي حاجه طويله وتنجم تحط حاجات هونيه اللي هما اكسيسيبل من تالي كيما باغ اكزومبل نعرفش انا دي غون تنجم برشا حاجات اللي هما باش تستعملهم في السلعه صبات سيكوريتي برشا حاجات اللي نجم يكونوا من النوع هذاك. مي هنا سورتو نتصور انا اللي هو سي دي شوز اللي هما اكسيسيبل من داخل اي مي اكثر زاده تنجم انت وقت تخدم باغ اكزومبل تجبدهم من هوني من غير تحل وتهز الكرسي الكومبارتمون هذاك تنجم توسخه فوالا ويديك ما يبداو باش نضاف وبرشا حاجات فوالا. يرجع هنا ورينا من الشيره الاخرى البارتي الثانيه نتاع فوالا. هنا تشوفوا الراي الداخل وكل. هنا عندك هذوما الكوسيت اللي حكينا عليهم بالشيره الاخرى هذوما الحوض تاع الفيروياج اللي هما يجيو في الوحده غاديك. هذايا الكوبه كي تتحل شنو تسيب هذه الفيروياج تاع الكوبه اللي تاع في حد ذاتها في حد ذاتها اللي هي زاده هنا هاكا تشوفوها هوني. شوفوا هنا لو سيستيم دو غيداج زاده سي با دو نيمبورت كوا باهي سي اسي سوليد بالبيع ساشون كو هو راهو العمده كلها على اللوطاني. دونك يلزمكم تردوا بالكم على اللوطاني خاطر هو البوان تاع الباب كله على الراي اللوطاني. هذاك علاش قال لك من فضلك ما تعفسش عليه بصباتك. ما تعفسش عليه. ان فيت ما يفو با بروندر ابوي عليه باش ما تعوجوش ولا تركب من غير حتى شيء. الباب ما عادش كوليس كونفينابل. فوالا وزيد خاطر هما يتعاونوا على الموضوع. دونك انت ما غير يفو با تونتي الديام. تشوفوا هنا السيستم فيه عجله صغيره هكا هذاك علاش كيفاش نجم يعاون هو. دونك هذا يعاون في الهزان وهذاك يعاون في الهزان وهما الزوز يتشاركوا في الموضوع. كان تهلك واحد منهم تولي البلبيزه الحكايه. فوالا نمشيو للانتيريور. نمشيو للانتيريور. تبلانجا يعني جايك غادي اطلع انت بحذان. دونك نوري هنا كالعاده شويه لو كونتر بورت هوني نشوفوا اللي ثم ضوء هنا باش كي تحل الباب ينجم يشوفوك من بعيد خاطر البتاع والكل حتى الكراب زاد موجود. تشوفوا اللوطه ثم ان بتي باك دو رونجمون هاو هنا ثم ندخل باك دو رونجمون وبقعه زاده وين نحطوا الدبوزه هوني كيف الفوق هنا une troisième rangée de rangement ونشوفوا الديسان نتاع الكونتر بورت في حد ذاته كيفاش معمول. هنا بالحق عاملين وسع باله. شوفوا الباكيت اللي معموله هنا برشا وسع باله بالحق معناها سي فري محترمين لو كود المون فوالا دو لا كونسيبسيون ديونتولوجيك. باهي هنا نشوفوا زاده اون بتيت توش باش يعطي علاش قلنا قبيله اللي هي تشبه برشا الكرهبه. نشوفوا كيفاش هنا سي دو كروم معناه داير بالفيرمتور ولا لوفرتور. هنا البوطون كيف هنا لو بوطون لي تري ايرغونوميك. قلنا الريترو كيفاش معمول زاده حكينا. هنا ثم ان بورت غوبلي هاو هونيا. هنا ثم ان اوتر رونجمون اللي هو ينجم يهز الدبوزه. هنا كيف بالنسبه للواحد هز لنا بالنسبه لهذاك. دونك ثم اون لونغيت صغيره هي هوني في صبعي. سا رجوان فوالا تجبدها يجي معك هذا. فوالا تهز ان فيت تو اكسي لك التخاب اللي شفناها التالي. التخاب اللي حكينا عليه قبيليك. هذا وريهم كيفاش تحل صوندري في البورت غوبلي. الثاني زاد كيف يتحل بنفس الطريقه. اني جيت جوست على صوندري. تفضل. فوالا ها الاكسي كومبلي لك التراب اللي هنا من تالي. هذا يا سيدي هذه هي الصوندريي وتنجم تجي. شوفوا هذا هنا حتى لو سيستيم بيفو وكل كيفاش عاملين برا كبيره كيما هكا سي با ريان. اون بليس تحس اللي هو حتى او نيفو ريجيتي ستركتورال معناها الكريسي كونتريبيو في الموضوع. فهمت مع بالطبيعه او نيفو سيكوريتي وكل ما ثماش لعبه يعني خاطر راهو حتى الجامات نتاع الفيسات اللي شادين البلوك نتاع السياج نتاع البونكيت هذا. ورينا بصبعك. فوالا هاكا تشوفوه هوني. اكزاكتومون شوف قداش كبروا بارابور للصباع. فوالا ديجا يخوف الفيس وحده يخوف. اكزاكتومون. دونك بعد نرجعوهم بالطريقه هذه. فوالا نعملوا هكا. بيان سور سانتور 3 بوان. سانتور 3 بوان
فوالا هاك تشوفوا بالنسبه للزوز فوالا هنا غاديك ثم معلق فوالا هاك نحطوهم باش فوالا. نشوفوا بالراحه فاين نعملوا في البوب عرفت كده لا بعد لا عندك ما- هنا لا بالطبيعه لا هنا سي ان بلافوني لا تونسيون هنا ما تجيش كبيرة الواحد على- بالكونتر هنا بالكونتر يا با دو كابوسين خاطر اللوتور كلها ما تكفيش كابوسين زعما ثم فيرسيون L1 H2 ينجم يكون اوتور 2 فوالا ينجم ثم. يكون افكتيفمون ثم فهمت. L2 H2 زاد هو فيه. سا اكزيستي دوبوي قبل لا من قبل هما موجودين في اللي الجوليتات عنده فوالا حتى في في ترانزيت هو بيدو قبل إيه. كان تلقى هذاك اللي عنده سقف تحسه كي عنده راس فوق افكتيفمون هنا ترى دي لوميير دو كورتوازي هذا الميكرو بتاع ميغوار دو كورتوازي سامحوني فوالا بعد عندك هنا لي كوموند فولون شفناهم ستاندار باش نخدم لكم شويه جوست باش تشوفوا فوالا شوفوا هنا الواحد هنا لي ديفيرونت كوموند بعد جوست تعطينا هنا البواط كونتر فوالا نكملوا مع البواط كون دونك هنا بواط كون عاديه دوكيومونات يا ريان دو سبيسيال حاجه بار كونتر سوربريز انت بعدين باش نوريهم حاجه هنا فوالا هذا حكينا عليه حتى في اون بيل سوربريز هذه حطيتوه هنا جوست باش تشوفوا لورانجمون قداش كبروا هكا يدخل حتى الداخل هنا عندك فوالا ستار وورز فوالا تدخل عليك الفيسو سباسيال عرفت هذاك فهمت هنا عندك دونك اون بريز 12 فولت معاها اوكسيليير هذا سا ارونجمون تقدر تحط فيه كما قلنا في لي سي الاخرين تقدر تحط فيه تليفون باغ اكزومبل تشارجيه في 12 فولت ديريكتومون تنجم تحط زاد ايبود ولا حاجه وعندك الفوق ثم بلاصه وين تحط كارته ولا فازه كيما ولا تاع تشكل كارت بياج ولا ولا ايسونس كاربيرون معناها وتسكروا وعندك حاجه اخرى هنا بلوك كليماتيزاسيون الوم سيجار عندنا برشا ما لقيناش الوم سيجار في الكهرباء وي كلهم عاش يجيو نون فيمور هنا سي لو بلوك كليماتيزاسيون سي ان بلوك تري سامبل فهمت باهي هنا عندك بريد فوالا دونك هنا عندك فيسع باش نتعداو هذه باش تحط جوست كارته باش تقعد هنا موجوده كيما في البياج وقت تتعدى تحط كارته تاع البياج هونية باش ديك تخلط البياج اللي بعد تجبدها من هوني وتحط ديريكت ما تحطش هنا ما تحطش في وسط هذا خاطر علاش خاطر هنا سافا جينون معناها ديك تخلط البياج تقعد في حاجه ما جات شيء بحكي دونك هنا سي بلوز اكسيسيبل تعمل فوالا سورتو هذوما لي كارت تومبورير هذوما لي كارت بيرمانونت معناها كارت تاع ايسونس ولا بياج باهي نكملوا هنا دونك سيستيم اوديو تري سامبل فورد هاك مكتوب فيه فورد ابارامون دونك فورد هنا عندك يو اس بي ديفيرون بوتون لي منيو وكل يقبل دونك تليفون كما قلنا دونك فيه البلوتوث وتليفون هنا كي تلقاو الاعداد يمشيو من واحد حتى للصفر بافي دونك هذاك سبيسيال تليفون تراو كتليفون تعليق وهزاه فرد وقت اللي هو بيدو في الفولون فوالا ميم كوموند تلقاهم في وسط الفولون دونك تلقاو هنا هكاك لي كوموند دونك تنقص وتقوي فوليوم هنا تقدم وتاخر تراك هذه سي لا فونكسيون ميموار هنا هنا سي لورديناتور دو بور هاكا تشوفوا الفوق هاكا تشوفوا كيفاش قاعد يتبدل دونك هنا تشوفوا كونسوماسيون موين فيتاس موين قداش الليتر او 100 قداش لتر بارور برشا حاجات بعد تشوف هنا حتى مهمه فوالا تشوف حتى في المنيو في اللوجيستيك احنا قلنا اللي هو مهم ياسر خاطر هنا il est très important باش تسوبرفيزي لا كونسوماسيون تاع ليسونس هنا هذيك اللي يشوف فيها عم يسيف دونك هذيك الديجيفراج نتاع لونيت اريير هو ما فيش لونيت اريير هو ما فيش لونيت اريير دونك طلع نتاع شنو؟ نتاع روتوفيزوريت نتاع الباربريز ولا باربريز هذا ديجا شكله تكنيكمون الباربريز ما يلزموش هكاك مي بون هذه شكله باربريز هو شكله كيفاش نشوفوا كيفاش باربريز فوالا هكا كيما نتاع الطشين نتاع الماء وكل هنا بار لا ميم اوكازيون سي لا اقصد اليد هذيا اون فيت تاع الروتروفيزوريت نتاع الروتروفيزوريت كيما قلت لك مرحبا بك فوالا مش مشكل معناها مش موضوعنا هنا سي لو ريغلاج تاع الانترميتونس تشوفوه هنا هاك تشوفوه هنا هكاك هاك تشوفوا تك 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 اش معناها هذا الريغلاج تاع الانترميتونس للي ما عندوش المعلومه خاطر برشا كلاب ولا فيهم تويكا دونك كي تحط السوي جلاس يمشي ويقف وحده تعمل لو ريغلاج نتاع الفريكونس نتاع الماشين والوقفين وحده خاطر ساعات تبدا تصب كما يقولوا بالفرنسيه اون بروين معناها ينكت نكتات فوالا وما همش الفريكونس تاعهم كبيره رذيذ دونك شو يعمل هو ساعات انت كي تنزل كي تحطهم يخدموا الفريكونس تاعهم كبيره شويه يولي يعمل لك الحس كلي غر ويرجع ومش باهي خاطر لا الباربريز ولا حتى شيء حتى نكملوا حاجه انا عجبتني هنا لو سيركلاج كرومي نتاع البوتون نتاع الفيروياج نتاع الكرهبه هذاك حكيت عليه ديجا في الاخر الميساج عاود حكيت لهم فوالا السيركلاج كرومي انت حكيت لهم عليه وي فوالا عندك سيركلاج كرومي كيف فوالا عندي الجو هنا عندي برشا جو انا وعندك المعلم نتاع الجو دونك تشوفوه هنا
هاكا لو بو لوفي، وخلينا نمشيو نسوقها باش نفهموا اكثر حاجات. نقصدوا ربي. اوكي نقصدوا ربي. ا بلوس.